ركز، غسالة الأطباق مش لكل حاجة. لو رميتي فيها معالق الخشب وسكاكينك الغالية فأنت كده بتبعتيهم للمقبرة الرسمية. الحرارة العالية بتبوظ ألياف الخشب وتخليه يشقق ويجمع بكتيريا، والمنظفات القوية بتبرد سن السكاكين وتخليها تلم في أسبوع. الصح الخشب والسكاكين والحل التيفال يتغسلوا يدوي. حافظي على عدتك عشان تعيش معاكي. ركز وشوف سحر الميكروويف. الميكروويف عندك مدهن وريحته أكل قديم؟ بلاش تدعكي بالسلك وتجرحيه، هو هينظف نفسه بنفسه. كوباية مية فيها نص ليمونة وشغل الميكروويف 5 دقايق، البخار هيذوب الدهون في ثانية ويخلي الريحة فريش. الصح امسحي بمنديل بعد البخار وهيرجع جديد لامع من غير نقطة صابون. ركز في التفاصيل. لو كنت بترمي الخشب والسكاكين في الغسالة والميكروويف عندك مدهن، يبقى لازم تشتركي في القناة عشان تنقذي أجهزتك. اما لو كنتي برانسيسة وبتنظفي بليمون وبتحافظي على خشبك، فاثبتي وجودك وابقى لايك وقولي لنا ايه اكتر حاجة انتي انك حطيتيها في غسالة الاطباق.